السلام عليكم شباب بنات، معاكم MN ورجعت لكم بفيديو جديد بلا صياح. بلا صياح، أرجوكم بلا صياح. مثل ما قلت لكم بالمنتدى، انتقلنا من بيتنا الى بيت ثاني، وهمات ما شاء الله الامراض ما قصرت وياي، يعني اطلع من مرض ادخل بمرض جديد. اسم الله عليكم والله يبعد عنكم الشر. وسويت جدول كل جمعة او سبت ينزل فيديو ان شاء الله، وهذا الفيديو راح يكون عن لو خيروك، لو خيروك بين الدراسة والشغل ايش راح تختار؟ ادري بك اختاريت الشغل، قوم اقرا. لا انا اسف، وانا اسف جدا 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 وحقك علينا. فشوف الفيديو يلا تقرا. وقبل لا نبلش في الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة وتعطونا لايك ونبلش في الفيديو. أن تكون أصلع للأبد أو أن يموت هذا الأرنب الصغير. والله لو حتى ما يموت اذبحه واسوي كبسة مال الارانب، صدق كذي يعني اخسر شعراتي عمود هذا الارنب، غير اسوي كبسة مال الارانب. صدق كذي، وانا اكره الشعر الا بحالة واحدة بس، اذا كان بالاكل، لو حتى ميت من الجوع ما اكل. أن تخسر كل نقودك أو أن تخسر أول شخص يظهر لك عندما تضغط مشاركة ثم واتساب. هي المشكلة كل عائلتي بالواتساب، إذا تخيل يعني طبعا واتساب أسوي مشاركة يطلع أول واحد أبوك لو أخوك لو أمك، تخسر عمود فلوس. صدق كذي، هن هنين ما يتعوضوا بالدنيا، العائلة والصحة ما يتعوضن. كفو كفو بيض الله. أما الفلوس هي already ما عندي، متعايش ويا وضعية. أوه، 1% يريد يخسر فلوسه، يجلس هذا غني. وما 99% حقهم، يعني كل حبيباتهم وصديقاتهم أصدقائهم كلها بالواتساب، يريدون يخسرون واحد من عندهم. أن تكتب شحن هاتفك في التعليقات أو أن تكتب اسمك بالمقلوب في التعليقات. لا، أكتب شحن بالتعليقات، لأن اسمي ما ينكتب بالمقلوب، اسمي على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، صلوا على النبي. أكيد ما راح أكتب اسمي بالمقلوب، راح أكتب شحن هاتفي بالتعليقات. 50 ب50. أن تكون فقيرا للأبد أو أن تكتب أكثر إيموجي تحبه. هو أما فقير للأبد، أنا فقير للأبد. لا، أنا مو فقير، يعني متوسط، بس أكتب الإيموجي اللي أحبه أني. جواب بالتعليقات، هذا إنه فيديوهات مو على التواصل الاجتماعي، حتى أعلق لك ما أقدر أعلق. أن تنكسر يدك أو أن تنكسر قدمك. لا، تنكسر يدي، لأن أقدر أطلع أروح أفتار، يعني أطب وأطلع عادي، بس أما تنكسر رجلي لا، نقضيها بالبيت وأهلك طايرين بيك منا ومنا، صعبة حيل. تنكسر إيدي أحسن. 50 ب50. أن تسافر وحدك أو أن تسافر مع أول شخص يظهر لك عندما تتابعني. هذا يريد المتابعة، صدق كذي. هو أنا بس بقيت الفيديوهات من عندك وانهزمت، حتى أسوي بيهم فيديو ما أتابعك، أنا بس جاي على المصلحة. أما تسافر وحدك، أنا أحب أسافر وحدي، حتى هنا بالمنطقة أحب أفتر وحدي، ما أفتر ويا حد. يعني 100 هو حط 100 حتى نتابعه، والله ما أتابعك. أن تكون أسود أو أن تكون أبيض. أوه، بدينا عنصرية صدق كذي. هو بعيدا عن العنصرية، أنا راح أختار على ما خلقنا الله. خلقنا الله، أنا أختار ما دام خلقنا الله، أنا راح أختار الأبيض بعيدا عن العنصرية. إذا أني الله خلقنا أسود راح أختار أسود، والله إذا اختارني أبيض راح أختار، يعني خلقنا أبيض راح أختار أبيض، فأكون أبيض بعيدا عن العنصرية. خاف تقولون MN عنصري أو شيء، لا أنا مو عنصري. خوش، 50 ب50، يعني الناس بعدها بخير. أن لا تتزوج أبدا أو أن تتزوج أول شخص يظهر لك عندما تضغط مشاركة ثم واتساب. أما الواتساب أنا ما عندي أحد بالواتساب. أما قصة الزواج أنا شايلها من بالي. أنا ما اتزوج ابد. الواتساب انا ما عندي احد بيه، فما اتزوج ابد. والله الناس كلها مناقصة حنية. 92% يريد يتزوجون، و8% ما يريد يتزوجون. أن تترك الشوكولاتة أو أن تترك الآيس كريم. أما الشوكولاتة أنا ما أحبها، وثانية هي مضرة للصحة يعني للأسنان. راح أختار يعني أترك الشوكولاتة. تكتب اسمك في المقلوب بالتعليقات وأناس تكتب ما هو اسمك الحقيقي، أو أن تضع لايك ومتابعة. مو قلت لكم ما أكتب اسمي بالمقلوب، صدق كذي. يلا أعطيك لايك ومتابعة. 50 ب50. فرقة BTS أو بيكي بلايندرز. لا أكيد بلايندرز يا BTS. BTS مشابهين بالنساء، وإيش يعني يدفعون المثلية، يعني يدعمون المثلية، مشبهين بالنساء، يحطون مكياج. أكيد أنا أختار بلايندرز أكيد. يعني أنا أحب هاي الشغلات، قتيل ومافيات، أحب هاي الشغلات. 21% يختارون BTS، و79 مختارين بلايندرز. إن شاء الله قلته صحيح. ما الناس بعدها بخير، الناس بعدها بخير. أن تذهب إلى سويسرا وحدك، أو أن تذهب إلى سويسرا مع أول شخص يظهر لك عندما تتابعني. أوه، هذا ألا تابع، يلا ألا تابع، يلا ارتاح يابا، ما تابعك صدق سيدي. أنا جاي على المصلحة بس، آخذ فيديوهات وانهزم. أكيد راح أروح لسويسرا وحدي. شوف حاط 100% إله، حتى شنو نتابعه، على أساس الناس معارضة، يعني هم مختارين. أن تكون ذكيا جدا، أو أن تكون مضحك جدا. لا، أكون ذكيا جدا. هو أنا أوريدي أضحك الناس، أن أكون ذكي أحسن. أوه، كلها تريد تضحك، ما تريد يصيرون أذكياء. بس النسبة متقاربة، 10%. أن تترك صديقك المفضل، أو أن تترك أول شخص يظهر لك عندما تضغط مشاركة ثم المزيد. لا، أترك أي شيء، أترك الشخص يظهر عندما أضغط مشاركة أو المزيد. أوه، 30% يريدون يتركون صديقهم المفضل، و70% يريد يتركون هذا، يضغطون المتابعة أو المزيد. أن تسافر إلى القمر، أو أن تسافر إلى المريخ. والله هو أما ما أعرف شو أختار. أختار القمر، نفس الشيء. 70% القمر، 30% المريخ. اكتب في التعليقات اسمك بدون نقاط، أو أن تضع لايك. أكيد راح أكتب اسمي بدون نقاط، لأن اسمي بدون نقاط هو اوريدي. 50 ب50. أن تكون غني وقبيح، أو أن تكون جميل وفقير. والله أكون جميل وفقير. هو أنا جميل وفقير. لا يا رجل، مستحيل، والله مستحيل، هذه من سابع المستحيلات. اوريدي ما حاجة يا أخمن، وأقدر أروح أشتغل. الفقير إذا رجع من البيت هو لازم بذراعه يروح يجيب فلوس ويجي. هو الغني شلون صار غني؟ راح يشتغل وتعب على نفسه وصار غني. أكيد أختار جميل وفقير. جاوب بالتعليقات. أن تسافر وحدك، أو أن تسافر مع أول شخص يظهر لك عندما تتابعني. أوه، هذا اللي نتابعه، يلا يتابع. صدق شريف هذا، شو له هذا؟ يابا أسافر وحدي، أسافر وحدي. 2%. آيفون أو سامسونج. أحب الآيفون، فراح اختار الايفون. ألا تتزوج أبدا، أو أن تتزوج أول شخص يظهر لك عندما تضغط مشاركة ثم المزيد. اوه، هذا اللي يزوجني الله يرتاح. يابا ما اتزوج، صدق كذي ما اتزوج. أن تكتب في التعليقات أول حرف من اسمك والناس تخمن ما هو اسمك الحقيقي، أو ألا تفعل. ما افعل. كلها تكتب حروفها بالتعليقات. أن ترسل الفيديو لصديقك المفضل، أو أن تضع لايك. أضغط لايك. كلها تريد تضغط لايك، و40% تريد ترسل فيديوهات اللي صراحة. أن تترك النوم للأبد، أو أن تترك الأكل للأبد. اثنين صعبات يا هن. إذا تترك النوم راح تموت، وإذا تترك الأكل هم راح تموت. أترك النوم. أن تربح $1، أو أن تربح مليار دولار عندما تتابعني. هسه أنت صرت حبيبي. يا حبيبي يا قلبي أنت، لو تبغى عيوني أخفع أم هذا الحكاية وأعطيك. من صدق صرت حبيبي، لازم أتابعك هسه. أن تستحم بماء بارد كل يوم، أو أن تأكل أكل بارد كل يوم. هو إذا بالصيف راح أسبح بماء بارد، وإذا بالشتاء راح آكل أكل بارد. لا، أنا أفضل أسبح بماء بارد، لأن يقولون اللي يستحمى بماء بارد زين للجسم ويقلل من نسبة الدهون. بس أنا أختار أسبح بماء بارد. أوه، كلها تريد تسبح بماء بارد. 65% يريد يسبحون ماء بارد، و35% يأكلون أكل بارد. أن تربح $1 فقط، أو أن تربح مليون دولار، ولكن أن تخسر ثاني شخص يظهر لك عندما تضغط مشاركة ثم واتساب. مثل ما قلت لكم أنه كل عائلتي بالواتساب، أضغط يطلع أول واحد أمي، ما يصير، لازم أختار الدولار. شوف، 1%، مختار الدولار، و99% يخسر ثاني واحد، من يضغط مشاركة بالواتساب. أن تشعر دائما بالحرارة، أو أن تشعر دائما بالبرودة. لا، دائما أشعر بالبرودة، أقدر أغطي نفسي بغمصرة، ألبس هدوم هواية، المهم أنه دائما أشعر بالبرودة. أن تكتب في التعليقات كم من النقود لديك، أو أن تضع لايك. أضغط لايك لأن أنا ما عندي فلوس. أعمل لك ما فيش فلوس، أقول لك ما فيش فلوس، أغنيها لك ما فيش فلوس علاوة، ما فيش فلوس علاوة. 50 ب50. أن تخسر صديقك المفضل للأبد، أو أن لا تخسر صديقك المفضل ولكن يجب أن تتابع الحساب الذي أتابعه. لا، أنا ما عندي صديق مفضل، فأخسر صديقي المفضل. أن تكتب في التعليقات اسمك والناس تخمن عمرك الحقيقي، أو أن تتابع الحساب الذي تتابعه حتى يصل 10,000 متابع. لا، أكتب اسمي. تابعه إذا كنت تحبني. شوف، هو يحط من يمه، يحط 100% حتى نتابعه. ولهنا انتهى الفيديو، وإن شاء الله عجبكم، وآسف على الانقطاع، وسويت جدول كل أسبوع راح أنشر فيديو إن شاء الله. قبل أن ننهي الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة وتعطونا لايك، وفي أمان الله.